تحكي حكي كبير يا مرتخي. كبير ولا صغير، هاي هي الحقيقة، ولازم كل أهل الحارة يعرفوها. الحق اللي سلبته لازم ترجعه لأصحابه. مو أبو حمزة النشواتي اللي بينتهم هيك تهمة. أنا ما عم اتهمك، أنا عم دينك. في حجة وباصم علي يا أخي أبو نوري الله يرحمه. كلام كبيرنا مزبوط، وفي حجة وعليها شهود كمان. هاي الحجة ملعوب فيها، ريحتها غدر وخسة. عم تحكي حكي كبير ولك يا ذرية. كل المالكانات اللي باسمك وباسم أبو نوري كانت مالكانات أبي، وأبو نوري ما كان يتصرف بشي بدون ما يرجع لي. لو باع الأرض كنت أنا أول العارفين. طيب هاتي الدليل إنه الحجة مزورة وأنا تحت الحق. ليكو الدليل قدام عينك، زيلوا لك. شو هاد؟ هذا الكلب اللي اشتريته لحتى يبصم المرحوم بالغدر والخسة. هذا الحكي مو صحيح بنوب. صحيح ونص. احكي ولك. والله بحكي كل شيء، بس مشان الله ما تقتلني. انت بتعرفني شيء يا ابني؟ أنا ما شفتك إلا يوم وفاة المرحوم أخوك أبو نوري. وقبل وفاة المرحوم شايفني شيء؟